سلام خويا نوستيك، please خويا هشام، شي حل لهاد المشكله. عندي تقريبا حياتي كاملة عشتها وانا كنحتقر راسي، دائما كيبان لي اي انسان كنعرفو حسن مني عايش. ما عمرك توري سميتك، ما عمرك توري سميتك ولا صورتك ولا شي حاجه، لان طيح السوق ديال النساء مشى. يعني اعدى حاجة عند المراة هي تسمع بحال هاد الهضرة هادي ديال شي واحد يجي يقول لك انا احتقر راسي وتن ديما كي انا انسان ديما ما كي صافي، جميع الاثارة الجنسية طارت. عايش واحد الدوامة تاع الكراهيه، كراهية الذات مقوده بزاف. فاش كنكون مع الناس كنلقى راسي دائما كندير مجهود كبير باش نخليهم راضيين عليا وباش يتقبلوني. وليت كنشوف راسي عبد ما قادرش نكون نفسي ونركز على سعادتي. عافاك شنو نقدر ندير باش نخرج من هاد الدوامة تاع الكراهيه، كراهية الذات؟ عرفتي شحال خايبة من تيقول لك شي واحد انا في دوامه؟ دوامه ديك زعما ما كاينش شي ما تدور ديما، ما تتحبسش، كاين لا pause لا والو. انا في دوامه، في دوامه من الاكتئاب ودوامه من الضياع ودوامه من هذه، تتبقى تقول يا shit. okay، قبل ما يجي شي واحد عاوتاني يدير منشور يقول لك السيد عنده مشكل وتضحك عليه، ف مساخيط الوالدين تياخذوا كل شيء sérieux. Okay، كاين جوج انواع ديال الناس وجوج extrêmes وجوج خايبين. اكيد خصو الكتاب، ولكن نحاولوا نعاونوه بالزربه. دياكتيفينا الكاميرا، فعفعتونا، حيدنا، نهرس انا رب هاد الكاميرا هادي، غنحرقها، غادي نلوحها في الزبل. فهاد كاين جوج انواع الناس هما بجوج extrêmes. كاين داك اللي بحالك انت دابا في اقصى اليسار. Okay، انت في اقصى اليسار، داك اللي ديما حاقر راسو، تيعتبر راسو خريه خريه، هادي بدا هادي وخصو يحاول وهادي، عنده داك ال low self-esteem مقود، يعني عنده في الحضيض. وكاين اللي في الجهة الاخرى اللي تيعتبر راسو هو الرب ديال العالم، هو الرب، ربكم الاعلى. هذاك ما هذاك الجهة الاخرى، هذاك نرجسي. Voilà شنو خاصك تكون في الحياه. خاصك تكون بين وبين، الاعتدال. خاصك تكون ما عندك low esteem بحال هاد خونا هذا، ما تكون نرجسي من الجهة الاخرى. خاصك ديما تكون تحاول تكون الوسط. الاعتدال هو اللي تيعطيك التوازن في الحياه. فانت يا خويا خاصك الجرعة ديال النرجسيه، خاصك واحد الجرعة ديال النرجسيه. هاد الجرعة ديال النرجسية تتصلح حتى للناس الانطوائيين، تتصلح لهم باش يقدروا يتعايشوا. يعني خاصك تحاول تعطي لراسك قيمة كبر من داك الشيء اللي انت عليه، يعني تعطي لراسك واحد القيمة اكبر. المشكل في هاد الشيء كامل اللي تنديروه هو اننا ديما تنخمموا للناس، ديما تنخمموا للناس، ومين تنديروا شي حاجة تنخرجوا على راسنا حنايا. من تنديروا شي حاجة تنخرجوا على راسنا. يعني من تتحس براسك بانك ناقص ولا تتحاول تقرب ولا تتحاول انك دير، تتبان للناس بانك ضعيف، تتبان لهم. الانسان اللي تيكون عنده واحد voilà، تتكون انت wannabe يعني، ولكن من تتكون انت متصالح مع ذاتك، متصالح مع ذاتك كما بغيتي تكون متصالح مع ذاتك، الناس ما تيشوفوش هذا الشيء، بالعكس تيشوف واحد الشخصية قوية فيها واحد الكاريزما، واخا تكون قصير، واخا تكون عندك رجل وحده، واخا تكون اكبر خيبوع في العالم، الا كنتي واثق من ذاتك ما تينتبهوش الناس، ما تيبقاوش مركزين على رجلك ولا مركزين على تخيبوعيت ديالك ولا عندك، ما يبقاوش. شحال تتعرفوا من الناس اللي ممثلين مثلا ولا celebrities اللي ربو داير بحال كسيده؟ تتعرفوهم اكيد، تتعرفوهم بحال كسيده، داير بحال كسيده، ولكن عنده واحد قوة الشخصية اللي تتخليك ان الناس تتنجذب لهم. واخا وتصور نفس الشخص، تصور نفس الشخص حاقر راسو، نفسه هو نيت حاقر راسو، كاع العيوب ديالو غتبان. في الوقت اللي تتحقر انت راسك تتحل وتتبان، تتولي كتاب مكشوف فيه جميع العيوب ديالك، كل شيء تيشوف، كل شيء تيشوفك مزيان بحال هكا، كاع داكشي اللي كان مخبي عليهم تيبان. Voilà جمال الدبوز ولا اي واحد تيبان داكشي، تتحل مزيان، فتيزيد عليك الالم. فتنصحك صديقي انك تكونسونطرا على راسك، يعني خذ واحد الجرعة النرجسية، تكونسونطرا على راسك، قول انا مقد، انا انسان ناجح، انا انسان بخير، انا انسان autonome، ما محتاجش الناس، ما محتاجش يبغيوني الناس باش نكون انا مرتاح، انا مرتاح مع راسي. حاولت يعني تعطي لراسك ديك القيمة. ماشي تجيبها من عند الناس، عطيها انت لراسك. حاول تعلم تصفق على راسك، صفق على راسك، ما تسناش الناس يصفقوا عليك. ما تنساش، ما تاخذش القيمة ديالك من العلاقة ديالك مع الناس، خذ القيمة ديالك من راسك. فبشويه بشوية غتلقى راسك وليتي افضل. ولا ما وليتيش افضل، اجي للعياده ديالي ان شاء الله، اجي للعياده ديالي باش ندرس الحالة ديالك مزيان. Diagnose à distance ديما صعيبه.